دفعوه ما رجع من وحد الباب، على بابك بعدها ثار الاجدام. انت الجنة بس ما رهموا وياك، لذلك وي جهنم صار ولام. بيت اللي انت بيه ويسكن ابو حسين، اللي يدق بابه لازم يلبس حرام. انا حاير شلون الباب يلاح عالي وما تلوح جفوف الاقزام. كان الله بعونك شفت بسمار بالمحسن ينفذ حكم الاعدام. نفسهم هم ذول دفعوا الباب، نفسهم باكر يحرقون الخيام. اجوا يم بابك وفز خايف الليل، مثل اللي يصحى من اضغاث الاحلام. وتبعناهم وبالتاريخ يمشون، اش ما يمشون خطوة يوقع الثام. ملامح خوف منقبة بليل، ومثل شكل الخناجر عندهم اجسام. جيب وياك ضلع تشاهد اثبات، من ينفخ الصور وتحيا العظام. كسر ضلعك عكس كل جيش مكسور، الجيش اللي ينكسر ما يرفع اعلام. لذلك باكر انت بيوم الحساب على هيئة ضلع يطونك وسام. اذا تتقارنين بثورة الدين بس بابك يعادل فجر الاسلام. يوم الله يختم فوق الافواه، من بابك الخصمك يصنع اختام. بختهم بالوصية ولا ما كان ينعد الصفر من ضمن الارقام. وحقك لو علي متناوش السيف، تعرفوا ببيتك ربك جضام. وما حد يطلع من السيف بيروح، ما يطلع اللي يدخل حقل الالغام. صلوا على محمد وآل محمد.